اقوى. شكون؟ يا ويلي شكون صار؟ ايش بالكم؟ طولوا بالكم يا جماعة. الو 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 اولاد، يا اولاد شوفوا شكون جبت لكم الترند. أوه. شوفوا يا جماعة هذا الترند اسطوري، اليوم راح نجربه معاكم. وهو الترند عبارة عن ايش؟ طول بالك علوش، طول بالك. شوفوا هاي بالتفاح، وهاي بالتوت، وهاي بالاناناس، وهاي بالفريز، وهاي بالايش؟ بالمانجا. بالخوخ، ما ادري بالمانجا. انا بدي اجرب التفاح والاناناس. كل واحد يختار اثنين، تمام؟ انا هاي وهاي، انا بدي توت واناناس. يا ابو اجليو، لا لا يا ليو لا تلعب. علوشي اخذ بالتوت، وليو شكون بده؟ طبعا انا راح اشارك معاكم. والهديه شكون هي؟ 100 دولار. المين يلي يزبط الترند 100%. طبعا انا راح اشارك معاكم، يمكن انا حتى انا اخذها. شكون؟ شكون؟ اليوم راح يشارك معنا لوكي. يبا لوكي الاسطوري. هذا شو شكون ضل لي؟ ضل لك هدول، بس بركي انا كمان بدي المانجا او انا بدي ما هي الترند شلون يا جماعة؟ بدك تفوتها كلها باثمك، تمام؟ اسمع الوش تفهم المتابعين. تفوتها باثمك بطريقة معينة. ايه؟ وتعصر، لازم تنعصر كلها باثمك، بس طلعت لبرا خسرت. بابا تبعوت هدول التوت والاناناس. علوشي ما اعرف شو الطعمية. بابا البس اسود انا. إيه بس بابا كوكي. عندي فكرة. بس بابا كوكي اخذت ثلاثة. اختار بدك. اختارت التفاح. انا اختارت هذول يا جماعة، توت واناناس. ثواني بس انطيها لعلوشي. طيب. خو علوشي شوف، حطها بتمك، مصة مصة مصة. في؟ في كمان مثل علوش إيه مص. روح مشاو. يا الله يا وحدة. انا هدول. شكون هي وحدة؟ بابا لازم غير ثيابي. لا لا تحت تحت، راح ناكلها تحت. ليش يا جماعة؟ مشان ما نلعب بالدنيا لانها تبز بكل مكان. بابا okay؟ خليني بدي اجرب عمر ما بعرف. انا هدول. ما بعرف، خلاص خلي الفريز. انا هدول. اذا هاي اودن طعميها الليو. مشان نروح ننزل يا جماعة. قبل ما ننزل لا تنسوا دعم هذا الفيديو ب like واشتركوا وفعلوا الجرس. let's go على الترند الجديد. يلا نزلوا تعال شو دقوا. انا راح اجرب. ولا شيء. ايه لانه تحت فورا نعملها ونرجع. شوفوا هلا ما بيها زعل، ها واحد ما قدر يعملها يقعد يبكي وما اعرف ايش، ما بدنا هاي الاجواء. بابا طبعا لوكي مستحيل يبكي، انا معودها. لوكي انت معوده. طبعا هذا اللوكي اسطوري، تعرفون شكون؟ يموشاك كبسة، شايفين؟ بابا اسطوري. بابا فينا بتقتل لوكي. لا. هذا اذا اللي ما ربحه ياخذ السلاح. لا لا ما ياخذ، خلاص ما يربح ما ياخذ. يلا وين صار هذا؟ طيب بابا ياخذ. تنزلون على الدرج؟ هذا 18 كبسوا. هذا شوف ننزل من هون، بس هون اللي شكون اسمه تونك تونك سهور. تونك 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 تاكل تونك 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 سهور. بابا ننزل ثلاث درجات معي بعدين احنا ننزل. لازم شو بسرعة. سلام، أنا جدا متشوق لهذا الموضوع. على الصفر صفوري. يا جماعة كتبوا لنا بالتعليقات منو تتوقعون راح يربح بهذا الفيديو. عموري تفاح ومانجا، ولا كوكي اناناس وايش تفاح؟ انا توتو اناناس. ولا توتو اناناس، ولا برتقال وفريز. انا بختار توت. كتبوا بسرعة، كتبوا كتبوا. علوش اخذها صحيح؟ توت عماش. ها تحبين انا غيرت. لحظة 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 بابا، انا كيف بدي ابدا؟ يا بو شو؟ مال اسنان مسكين عموري. بلا اكلها هسه. بالتعليقات يكتبوا لنا من وين راح يربح. ها كان بس لا يكون صار الظلام يا ابو. لا زين زين، الجو حلو، الجو لو زينة. لا لا مو هون، عالضو عالضو النظامي يا ابي. يلا منو بده يبلش؟ انا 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 اخر شيء. خلي عمور اخر شيء لانه ما له اسنان. تعال شلون ارد اعاضها. يلا هاتوا خلوني انا اجرب اول شيء. راح اجرب هاي اول شيء. بسم الله بسم الله. طقت؟ بابا عملة شلون؟ لا تنسى بابا تمه كبيرة. لا شكله بابا رح ياخذ. بابا. ما زبط. اسطورية. كوكي دوري. بابا طيب المانجا. طبعا لازم نحافظ على نظافة البيئة. وين زدت اهو؟ بالنسبة لي يعني حاطين كل زبالة. انا وحدة اي وحدة لا، تمام؟ $50. لا اذا انتم اثنيناتها ما زبطتمها عرفتين؟ يلا منو؟ يلا. لا كوكي. يلا عادين كتبوا لنا بالتعليقات ميرا ولا كوكي. اول شو الثالثة. يلا تفضل يلا. اعملي هيك هيك، مدي حالك لقدام ترى هلا هالطق بتتعب بالدنيا. يلا كفو. بابا انا اثنيناتهم طوال. كفو والله كوكي زبطتها. كوكي وحدة. بس تنقط اي نقطة خالص. نقطت؟ لا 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 كوكي لا. والله كوكي زبطتها. لا يا يلا الثانية. لا يا إيه يلا ثانية ثانية كوكي. ايش كنت اعمل لك؟ ثانية ثانية. ابوه شو صار؟ يلا تستسلمين؟ من الاسهل للاصعب. هسه تغسلها. طقات؟ كفو كفو. اوه كبت. لا لا ما نزل شيء، ما نزل شيء. على ايدها على ايدها. بايدها بايدها. اي ما نزل شيء على ايدها. يا ابو لك وين فاتت؟ يا حزيطي اطلع، طولي بالك طولي بالك، خليها تطلع خليها تطلع. خلص لا لا طلعت طلعت. لا بابا صرها بالتعليقات ابو عبين. كتبوا لنا بالتعليقات كوكي تعتبر نقطت ولا لا؟ زمان ماما وعت من وعت من هون ما اي بس نزلت بالكم، نزلت بالكم. ما بصير ما بصير. طيب يلا ميرا. ايه صحيح قمنا على الارض. رح بلش بالاسهل للاصعب. يلا دور ميرا يا جماعة، شجعونا ميرا. حط like للفيديو اذا قدرت ميرا تعملها. وين؟ بابا النور عم توجع. ايه توجع والله، صعب صعب هذا الترند. وانا كمان. ايه؟ درسي. بدك تحطينها على دراسة بكل قوتك. واه شو دختي وما صار؟ شو صار؟ يلا ما دخلنا. نصيها. كفو ميرا والله، حطوا like للفيديو يا جماعة. ميرا زبطتها. نقط. يا بابا اول وحدة خلصت. لا ما خلص، يلا روح. يلا تمام. ما هاي الواقع. هم بالتعليقات يكتبوا لنا. امسك لوكي. هسه امسك لك هي انا. يلا الثانية، ولا غصت غصت غصت، ها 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 غصت غصت. لا ترى لا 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 توسخينه توسخينه بلاها يتوسخ حرام. يلا هات شو التوت اصعب اكبر. بسم الله. بلشت ميرا. بلشت بلشت ميرا. وين؟ ايش كو قاعد نزيل لجوا؟ انزل معك على تحت الارض. يلا هات. وين؟ يلا ابوه هاي لكم دراسة شلون عمر؟ وين؟ معقول؟ اخر محاولة بس ما زبطت، بس ما زبطت تعتبر خسرانة. يلا اخر محاولة. ايوه اها اها خالص ما طقت ما طقت ما طقت خلاص. بابا شو دخلت كثير طويلة. شلون اعمل لك خالص؟ ها الدور عمر يلا. لا خلاص راحت المحاولة. يلا عمر يلا. هات نشوف عمر ما له اسنان الان. طيب انا ما لحقت. ايش كورد نعمل لك؟ انت مشارك يلا. ما حدا قال لك تشارك. يا جماعة هو يريد يشارك، نحن شو دخلنا؟ يلا. انا ربحت. اي طولي بالك طولي بالك يلا. دوري شغل بابا. يلا. اوه زبطت؟ كفو والله. ما ما كنا كله ما كنا كله ما اعطيته فرصة يا كوكي. مرفوضة يا معلم. بس ماما ما دخلنا كلنا نطول حتى انت طولت. مرفوضة. مرحلة واحدة، مرحلة واحدة. مرحلة واحدة نحن قلنا بس. بابا امبارح صارت ولا نقطت. يلا اللي بعده، يلا اللي بعده، يا تربح يا تخسر. وعمر التجربة الثانية، يلا. اولي. اولي اولي اولي. عاد اسنان عمورة رايحة، عاد شو بدي يعملها؟ يلا هاي صعبة هاي والله مدعبلة. مين قال اصلا هاي نفسها دي؟ هاي مدعبلة. يلا يلا روح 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 روح، قام يشجعونك الشباب والصبايا. ايوه اقوى. شكون؟ يا ويلي شكون صار؟ عمر. شو؟ وين يا ولد؟ طول بالك يا بوي، شلع. هات شوفه، هات هات بعد شوف حركه. لا هذا كانه يا ويلي عندك شو صار؟ شو؟ شو بعد؟ يا بو تحرك. نشيله. تعال تعال نشيل لك اياه على الفيديو. ليش؟ لا لا لا. على الفيديو خلينا نشيله. لا يطير. يلا كمل العصرة، كمل العصرة، كمل العصرة تعال نشوف. سن عمر راح يا جماعة، بس راح يكمل. تحلحل تحل حل. بابا بس هاي اكبر كأنه. ايه شكون رد نعمل؟ يلا حل حلو، حل حلو. ال$100 حاليا لكوكي، لكوكي مرفوضة. هم يكتبون بالتعليقات منو الأخطأ ومنو الصح. بس بابا، بابا بس حتى كوكي تأخرت، عملت 4 مرات، أنا عملت 3 مرات. والله ما أعرف، لازم يكتبون بالتعليقات نحن نشوف. شكون زبط؟ شكون؟ بس بابا عمر ما عم يعمل. لا تبلع سنك ها. ما عم يعمل مثل الترند، عم يعمل مثل الشيش. لا تبلع سنك. يعني تحت. ها ها لا تبلع. أنا قلت لك لأن خلاص. لا تبلع سنك. ما دخلني، ما تبلع سنك. ها ها. بابا على فكرة كوكي عم بتغش. والله ما أعرف أنا. على كل شغلة ما بصير، ما صار. المتابعين هم اللي يقررون. بابا أساس الترند لأن له البوز وصعب إنه تفوت البوز بالهذا. المتابعين هم راح يقررون منو الربح. هاي ال$100 جاهزة يا جماعة. أنا بوجهة نظري ما أعرف، مشان ما يقولوا صفيت مع حدا، أنتم كتبوا. أنا هسه أنت طيرت سنك، بس إي والله عمر نسيناه. شو؟ ما عم يعمل الترند، شوف. صحيح، بابا شو اساس قام تعمل؟ بابا اساس الترند انه تفوت هذا البوز انا برايي الصغير. مشان ما تتزعلين انت وميرا راح نعطيها لعمر وفضت خلصت. لا والله بابا. نشوف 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 بالتعليقات، نشوف بالتعليقات اذا هم قالوا انه كوكي او ميرا. اسمع، اذا قالوا كوكي او ميرا ارجع اعطيكم وحده، تمام؟ بابا هم يقررون. بس عمر ما ربح. يا ابو هاي رحنا نعمل ترند، صارت معركة، صارت معركة. طولوا بالكم، طولوا بالكم يا جماعة. الو.